أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا سبحانك يا رب ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من الله الله يا سلام أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين الله اللهم اجعلنا من عباده المتقين آمين كتاب أنزلناه إليك سبحانك كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو ما شاء الله الله يفتح عليك ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه ما شاء الله أحسنتم بارك الله إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد ما شاء الله أحسنتم زيدك الله الله فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى
يا رب. الله الله، بارك الله. ردوها علي فطفق مسحا بالسوق الله الله. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب قال رب اغفر لي جميل، ما شاء الله، طيبون. الله يفتح عليك، زادكم الله علما وعملا وفنا. الله الله، سبحان الله. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا. ايوه، ما شاء الله. زين، ما شاء الله. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي. ايوه، ما شاء الله، جميل جميل. الله اكبر. إنك أنت الوهاب. الله، يا الله، انك انت الوهاب. إنك أنت الوهاب. الله، ربنا هب لنا من لدنك رحمة، يا أنت الوهاب. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد. الله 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 الله. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي. الله الله، الله أكبر. إنك أنت الوهاب. الله أكبر. فسخرنا له الريح
وآخرين مقرنين في الأصفاد هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب. الله أكبر. وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. الله الله. لا وحد الله. الله الله. لا إله إلا الله. لا الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر ولله الحمد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. اقرأ. الله أكبر. الله الله. وفقنا الله. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. وربك الأكرم الذي